كيف يمكن لجسم ضخم من المعدن أن يرتفع في الهواء؟ لا تنسى الإعجاب بمفارقة. السر يكمن في أجنحة الطائرة التي صممت بشكل خاص لتستغل مبدأ برنولي. السطح العلوي للجناح محدب بينما السفلي مسطح، وعندما تتحرك الطائرة بسرعة يضطر الهواء فوق الجناح إلى قطع مسافة أطول، ما يجعله أسرع من الهواء تحته. ووفقاً لمبدأ برنولي، كلما زادت سرعة المائع قل ضغطه، فينتج فرق ضغط بين الأعلى والأسفل، مما يولد قوة رفع تدفع الجناح والطائرة بأكملها نحو الأعلى. هذا المبدأ في الفيزياء هو الذي يجعل الطيران ممكناً.